السلام خوتي خواتاتي صحاباتي العائلة ديالي اللي كنبغيها وكنموت عليها. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، وانتم كتشوفوا هذا الفيديو تكونوا في احسن الاحوال، نتوما وليداتكم والديكم والناس اللي عزاز عليكم. توحشكم البنات، نبداو كلامنا على الصلاة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم خديجة. توحشتكم البنات بزاف وربي راه شاهد. بغيت نشارك معكم هذا النهار ديالي، شنو غندير فيه الغديوه ديالي. كي دوزتو هذا النهار الجمعة البنات، غبت عليكم الصراحة الله. ايوا باش كنغيب راه ماشي الخاطر البنات وصافي. ايوا الله يفاجئها من عنده على الجميع يا ربي يا الحبيب. تما البنات درت الحيمه صراحة الله، الدجاج ما بقى حد يدوز لجهته. وصلت ل 30 درهم. هاد المهم هاد النهار الجمعة ما سولتوش، كنهضر لكم على نهار الخميس والاربع وصلت عندنا 30 درهم. في بلايص اخرين الله اعلم. المهم هنا في فاس 30 درهم. تما البنات خدينا الحيمه، درت طريف اللحم داكشي اللي قسم الله. درت هكا بالصيله طويلة، درت تويمه طحناها زيت منها شوية، درت المعدنوس القزبور الخرقوم سكنجبير الزعفه البزار زويته وصافي. هادشي اللي كاين. غادي نخضر البنات بالقرعة السلاويه. صراحة الله ديال الوقيته ديالها بدات تتبان. علاش بنادم زعما اللي كتعجبوها كيستغلها مرة مرة هكا يخضر بها، كتجي حتى هي زوينة وصافي. هنا البنات راني درت واحد شوية د الماء فين يتقلى، غادي نخليه يتقلى وغادي ان شاء الله يا ربي يتقلى وندير له ميها ونسد عليه حتى الاخر تيقرب يطيب. عاد ندير القرعة حيت القرعة دغيا كطيب. هنا البنات كنتقلى هنايا راه حليتو شفتو، المهم حركتو راه بدا كيتقلى. وصراحة بلاصة هاد اللحيمه طرية دغيا طابت، ما تعطلتش بزاف في الطياب. ايوا هادشي اللي كاين وشكرا لكم ولا لا يخطيكم. بديت كنغيب بداو كيتنقصوا لي المشتركين من القناة، نقصوا لي بزاف بزاف المشتركين من القناة. ايوا اللي دخل عندي ما ينسانيش واحد البصيمه واحد التعليق ويشارك في القناة اللي عجباتو ولا لا يخطيكم عليا. ما عرفتش علاش تنقصوا لي زعما تنقص ليا، كتنقصوا لي المشتركين، ما عرفتش علاش. قال لك اليوتيوب هو اللي كيحذفهم كيحيدهم. والله يدير الخير للجميع وصافي. هنا البنات من بعد ما نصبت وخليته كيتقلى، كانت بنتي صراحة الله هي اللي عجنات الخبز، تما ولدي راه محمقني. بنتي هي اللي كانت عجنات الخبز، قالت لي هما نعجنها لك، ماشي صراحة الله اول مرة. كيعجبها تعجن، شحال من مرة كتعجن لي الخبز ولكن تكراس ولا تكور ليا الخبز، لا مازال ما كتعرفش، مازال ما كتزعمش. مهم عطاتها حقها في التليكه البنات صافي. هنايا خلاتها شوية ترتاح، جيت لقيتها ارتاحت صافي. هنا راني كنقرصها غير جوج الخبيزات البنات، راه كافيين ومعديين حيت ما كاين حتى شي واحد غير انا وليداتي وراجلي. خلاص راه مازال ما ناضش يخدم، مازال جالس. ايوا هادشي اللي كاين، يعني راه كافيين ومعديين وصافي. غادي نقرصهم وغادي نخليهم يخمروا وغادي نمشي نشوف الكويكيت ديالنا فين وصلات. وهانتم معايا في هذا النهار، كنتمنى يعجبكم. واللي وصل هنا خلي واحد البصيمه ما ينساهاليش. الله يسهل عليكم ويعطيكم ما كتمناو يا ربي يا الحبيب، ولا يخطيكم عليا. وكنشكركم من القلب من القلب البنات، شكرا لكم بزاف. والله يوقف معاكم كي واقفين معايا، وداك التعليقات ديالكم الزوينة وداك الدعيوات اللي يخطيكم صافي. البنات هنا راني كنقرص هكا الخبز وما غنغطيها صراحة الله حتى شي حاجة. وعجنتها اصلا بنتي غير بالماء بارد، حيت عندنا واحد الصهد هنا في فاس الحمد لله والشكر لله. راه بالليل كتولي شوية البرودة الحمد لله، كنعسو في خاطرنا بعدا. وملي كتكون الحرارة البنات بحال الشوايه، والله القاسم البنات الا بحال الشوايه نيشان. والحمد لله اللهم لك الحمد، ربي يبرد علينا. هنا البنات صافي حطيتها غير تما حدايا، كيشتو فوق البوطه كتخمر، راه دغيا خمرت. هنا شوفوا الكوكوط راني مقاتله معاها ما عندهاش اليدين. ايوا راه كنقول عاد ان شاء الله نديها نصايب لها دوك اليدين اللي تحيدوا ليها. هنا جيت نشوف واش الحيمه ديالنا تقلات، لقيتها صراحة الله تقلات صافي. غادي ندير لها واحد الميها وغادي نسد عليها. تما البنات اللي كتشوف ديك الشبيكه راه دايرة واحد البقوله كتقطر ليا في ديك الشبيكه. ما بغيتش ندير بزاف، درت غير واحد شوية اللي غيكفينا حنا وصافي. كانت ماما في العروبية وصيفطوها لنا، الله يعطيهم الخير والله يخلف عليهم الصراحه. الله تفكرونا، كانوا حيدوها في وقت البقوله مع ما خرجنا حنا العروبية ما والو، داروها في ال frigo. mais مشات ماما عندهم وكانت جاية عطاوها لها مصايبه ناضيه مفوره وكلشي، غير نقليوها وصافي، عندي ولا غير العطريه ونقليوها. ايوا داكشي علاش طيبت غير شوية وشوية خليته في الفريغو. ايوا هادشي اللي كاين. هنا اللحيمه ديالنا راها طابت صافي، غادي ندير الخضيره. هانتوما البنات درت الموس لقيتها دغيا طابت، غادي ندير الخضيره ديالنا، راني هنا منقياها وغسلاها، غادي نديرها وغادي نزيد شوية الماء وغادي نسد البنات، راه حتى هي ما تعطلاتليش في الطياب. ايوا هادشي اللي كاين، وهادشي هذا هو نهاري كيفاش داز، الحمد لله اللهم لك الحمد. داكشي اللي كتب الله بنادم عايش به الحمد لله. هنا البنات كنخلي مطيشه حتى الثالثة، كنبغي ندير القرعة على حسب قريعه، خصها ضروري مطيشه، كتجي جات بنينه البنات، جات زوينة بهاد الطريقة. ضروري مطيشه في التالي باش كتلبي ديك المريقه، كتجي ملبيه وكتجي بنينه وكتجي زوينة صافي. غير حبه وحده راها كافيه. مطيشه عاوتاني صار خاصة البنات، ولات عاوتاني طلعات دابا راه شي 140 واصله، شي 140 واصله. الله يهديهم علينا وصافي. ولا عرفتي تتخرجي لل marché كتصدمي الصدمة، كلشي غالي كلشي. ايوا الحمد لله اللهم لك الحمد. صافي البنات هنا غادي نسد عليها، غادي نخليها تكمل الطياب ديالها وصافي. تما الخبيز راني كنت شعلت عليه الفران، ما بغاتش صراحة بنتي عكزات، قالت لي ما فيا ماما نهبطوا الفران هكا ديال الزنقة. هذاك الشيء علاش شعلت الفران وطيبته غير في الدار. هنا البنات راه التليفون ما عرفتش شنو كان واقع له، ديك السيبوره مسكينه بدات تهرست ما عرفت شحال من بلاصة وكتمشي بوحديتها. هنا كنحبس ليه كاع التليفون ما بغاش يصور، كيعطيني الحرارة زعما سخن بزاف صافي ما بغاش كاع يحبس. درتو شي شوية في الفريغو واحد 2 دقائق في الفريغو اللي جبدتها عاوتاني كملت به التصوير. ايوا واش غنديرو. هنا البنات وريتكم واحد الحامض، هذا راه الحامض ديال العام اللي فات، كان تبارك الله موجود ورخيص، كنت خديته وغسلته بهذه الطريقة كيجي زوين صراحة. هذه الطريقة د عكوزتي هي اللي كانت وراتها لي. كنشدو كنغسلو وكنقطعو سنان فالبنات بقشور وبكل شيء، كنقطعو هكا سنانف، وكنشد شي قرعه كنعمرو فيها وكنخوي عليه الهريسه، كنشري شي 5 دراهم الهريسه وكنخويها هكا فيه وكنخليه حتى كيطيب وكيجي. راه عرفتي البنات، عرفتي كيجي واحد البنه فيه خطيرة بديك الهريسه، يعني هو في نفس الوقت مصير بحال اللي كيتصير هو بالهريسه، يعني ديري في البقوله في الدجاج في الحوت في اي حاجة. راه بقى لي غير واحد شوية عادي تسالالي، راه هبط كاع داك التالي ديال القرعة، لقيتو البنات هبط. ايوا صافي درت لها هنايا القزبور ودرت لها الثومه التحميره والكمون وصافي، وداك الحامض راه جات زوينة البنات، وزويته بلديه ضروري بطبيعة الحال. ايوا صافي هادشي اللي كاين. هذاك الحامض البنات والله القسم الا كيجي غزال، كيبقى لك عام. دابا راه من العام اللي فات صراحة الله هو عندي، عرفتي هبط البنات داك التالي ديال القرعة، عرفتي لقيت الحامض فيه هبط مع ديك الهريسه، وكتجي فيه واحد البنه واحد الريحة، كتحلي القرعة كتعطيك ديك الريحة ديال الحامض بالهريسه مصير. ايوا هادشي اللي كاين صراحة الله. الحامض راه كيتحتاج بزاف د الحوايج، لا في الدجاج مفور ولا في البقوله ولا في الحوت ولا في الطويجين، بزاف الحوايج كنحتاجوه. وصافي هنا راني كنقلي ديك البقوله، دقتها جات زوينة بنينه بحال اللي عاد فيها ديك النكهة ديال العروبية البنات، فيها ديك النكهة ديال العروبية، جات زوينة وبحال اللي عاد حيدناها وجبناها. هنا البنات حليت الكوكوط لقيت خصها شي شوية كتلبى، لبيتها شوية صافي. هنا الغدا كان واجد وحطيت الغدا ديالنا داكشي اللي قسم الله الحمد لله اللهم لك الحمد. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. درت واحد واحد كتمشي لها الهضرة بحال اول مرة غنصور البنات، بقوت لي بحال اول مرة غنهضر في شي فيديو، بقوت لي مده ما صورتش ما هضرتش في المونتاج، راه جاتني بحال اول مرة. قبلوا على اختكم وصافي. درت البنات تما البقوله وغادي ندير شليضه، هنا كنت درتها ما شاركتهاش معاكم، درت مطيشه غير شوية البنات، مطيشه غالية داكشي اللي كان عندي درتو، راه ما جاش باين بزاف، كنبقاو لي جوج حبات، حبه حكيتها بالكوكوط وحبه درتها في شلاضه مع الخيار وبصيله. والبزار ومعدنوس، وقطعت واحد المزيود وزويته والخل، وتبارك الله والحمد لله. هذه شليضه ديال ولاد الشعب البنات، ديال ولاد الشعب. هاد الشليضه هذه كتجي زوينة. ايوا هادشي اللي كاين، وهذا هو غدانا الحمد لله، اللهم لك الحمد البنات. وشاركت معكم هاد النهار، ما تنساوليش البصيمه والتعليقات ديالكم، الله يجازيكم بخير، حفزوني شجعوني باش ما نبقاش نغيب. وهادشي اللي كاين. هنا غادي نحط الغدا في الطبلة وغادي نتغدى انا ووليداتي وراجلي، وهادشي اللي كاين الحمد لله، اللهم لك الحمد. والله يخطيكم البنات، وشكرا لكم بزاف من القلب. كنشكركم، والله يعاونكم، والله يوقف معاكم، والله يسهل عليكم. ما صعب يا ربي، ويعطيكم الصحة وراحة البال البنات. وهنا البنات كنت قطعت واحد طيب الدلاح كان باقي في الثلاجة، عرفتي صدقت هذا اول مرة غندوقوا الدلاح هذا العام، صراحة لا صدقت زوينة وحلوه. خرج راجلي ياخذ لي شي صخرة، وخرج معاه اسلام ومشى له عند مول الدلاح وجلس، عمو الدلاح عمو الدلاح الدلاح. ايوا وخداها وجابها الحمد لله، صدقت زوينة وحمراء. دابا راه داير 80 ريال الكيلو. المهم خدا ديك الدلاحه ما كبيراش بزاف ب 800. المهم زوينة، دقنا جديد الحمد لله. وهادشي اللي كاين، وبسلامه عليكم.